اليوم احنا في منزل الاستاذ دوحي. يابا نعرفكم، متشرفين بيكم. اخ ايش قد عنيف. على كيفك على كيفك. بدك تحكيني بعد فرحني. أنا مندهش. أنا أشكر قناتكم الموقرة اللي أتاحت لي هذه الفرصة. طبعا ولبن شنو اللغواي؟ هسه عوف اللغوة واهتم بالرغوة. غاز غاز غاز. عيب تصيح من الكراعين، تصيح. كوميدي كل جمعة 10 بتوقيت بغداد على MBC العراق تكمل لمتنا.